السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال القدرات: أوجد الناتج بدون استخدام آلة حاسبة. معنا هنا شرطة كسر موجود فوق في البسط ثلاثة، وتحت في المقام جذر تربيعي للخمسة ناقص الجذر التربيعي لاثنان. ومعك اختيارات: الاختيار الأول جذر خمسة زائد جذر اتنين، الاختيار الثاني جذر خمسة ناقص جذر اتنين، الاختيار الثالث ثلاثة مضروبة في جذر خمسة ناقص جذر اتنين، الاختيار الرابع ثلاثة مضروبة في جذر خمسة زائد جذر اتنين. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة القدرات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أساسيات القدرات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا بنبتدي نتذكر سويا ان احنا هنا لو معانا A ناقص B مضروبة في A زائد ال B ده بيساوي ال A تربيع ناقص ال B تربيع. طيب هنا لو جينا نفك الأقواس هيكون معاك ال A تربيع زائد ال AB ناقص ال AB ناقص ال B تربيع. لو جينا نختصر هنا الموجب ده مع السالب هيكون لك ايه نفس الناتج اللي هنا موجود معانا. طيب وعايزين نتذكر ايضا ان انت لو معاك الجذر التربيعي لمثلا اتنين، الكل ده تربيع ده بيساوي ايه؟ الاتنين ده هتروح مع الجذر يبقى الناتج هيكون معايا اتنين. طب نتعامل مع هذه المسألة ازاي؟ هيكون معانا هنا ادي شرطة الكسر بتاعتنا موجود فوق في البسط الثلاثة، وتحت هنا في المقام جذر خمسة ناقص هنا جذر كام؟ جذر الاتنين. ودي طبعا هتكون ال A، وهنا طبعا ده هتكون ال A ال B. طيب هنبتدي ان احنا نضرب هنا، خلي بالك عشان المسألة نبتدي نحلها. هنضرب في جذر التربيعي للخمسة زائد جذر التربيعي لمين؟ للاتنين، ويكون ايه؟ نفس الشيء بسط ومقام، يعني نضرب بسط ومقام في النواتج دي. هنا يبقى زائد جذر التربيعي للاتنين. طيب يبقى هنا دي بتساوي ادي شرطة الكسر بتاعتنا، هتضرب التلاتة في العدد ده يبقى دي الثلاثة مضروبة، نفتح قوس كده يبقى جذر التربيعي للخمسة زائد جذر التربيعي للاثنان على طبعا هنا العدد ده زي ما احنا اتفقنا ده بيدي اتنين، وده نفس الشيء بيدي ايه؟ خمسة. يبقى هنا خمسة ناقص اتنين، يبقى هنا بيساوي الثلاثة موجودة فوق كما هي. هنا جذر التربيعي للخمسة زائد الجذر التربيعي للاتنين على كام؟ على الثلاثة. هتلاحظ طبعا دي هنا بضرب في علامة ضرب بينهم، يبقى الثلاثة دي تقدر تختصرها مع الثلاثة اللي موجودة في الأسفل. يبقى إذا الناتج هيكون معاك جذر خمسة زائد جذر اتنين. جذر خمسة زائد جذر اتنين يعني الاختيار الأول هو الصحيح. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.